اهلا وسهلا بكم غالياتي، مرحبا بكم في فيديو جديد عند روتينات ام الاولاد. حبيبتي صديقتي الغالية، الى اول مرة تشوفي قناتي نقول لك اهلا وسهلا ومرحبا. الى راكي مشتركة عندي نقول لك الدار دارك والعتبه ليا. اهلا وسهلا بكم. درت معكم تنظيف لغرفة الاطفال. شفتوا في البداية كيفاش كانت باينة باللي نقية وضاويه. كي ضربت مور الباب وتحت السرير تاعهم لقيتها في حاله. ايا جبتهم في زوج. انا اي حاجة راح نديرها لازم يشاركوني فيها ويعاونوني. نقعد نكرر في الهضرة، راني عييت منكم، لازم تعاونوا، كل واحد يخدم خدمته، مانيش مسؤولة على la chambre تاعكم. نقعد نهضر ونعاود حتى يخافوا وحدهم وحدهم، ماما انا واش ندير، ماما انا واش ندير. كيما حكيت لكم على هذا ال superposé المرة اللي فاتت، كارثة كارثة كارثة، ماشي شباب كاع وماشي متين، وبالسيف بالسيف ما راني نحارب معاه باش يبقى يشد لهم شوية. شتو هذوك البولونات اللي منا ومنا ديما يترخاو، لازم منين ذاك تعاودي تحكمي التورنافيس وتزيريهم. وريت لكم ثاني باللي ماهوش مشدود زعما بين تحت السرير التحتاني والسرير الفوقاني، غير فيسات ماشي solide solide. يسمى هذاك الفوقاني لو كان يكون سمين ويتقلب ولا غير يطيح على خوه. التحتاني كي يقعد فوقه واحد صحيح، مثلا يجي واحد سمين يطلق روحه، يهبطوا اللوحات هذوك. انا معاوده عاود سمرتهم كامل، درت لهم حطبه وزيرتهم بالمسامر باه ولاو شوية ما نحشمش كان يقعد فوقهم واحد سمين، ولا كان يجيني كاش ضيف ويدخل ال chambre تاع الدراري شحال مرة يطيحوا. انا وحده منهم، انا كي طلعت فيه انا وال bébé طحنا. المهم ما ننصحكمش بهذه النوعية الا اذا كنتي راح ديري من تحت sommier، زعما تشري له sommier coffré، هذاك هايل يرفد لك. وما ننصحكمش تشرو البونك هذا تاع بلاصة ونص. نصيحة نصيحة، اشرو سرير تاع 80 سنتيم، تاع 90 راح يدي لكم بلاصة. وكي تفرشوهم زوج في la chambre ومع les chambres صغار والله غير يغموا الحالة. دوك نوري لكم انا كيفاش نقيت الحالة ومسحتها. هاد la chambre درتها لهم spécial للنوم. يخي عندي F4، الصالون راها فارغة و la chambre تاعي هذه درتها لهم للنوم، يتفرجوا فيها ويرقدوا فيها فقط. قلت لهم ما نقبل حتى حاجة، لا تريكو لا سروال لا حتى حاجة مرمية في الارض. و la chambre الاخرى اللي فيها البلاكار نديروا فيها طابله ويقراو فيها، والبيرو ان شاء الله لا كتب ربي وشريت لهم، شريت لهم بيرو نديروا فيها les cartables الادوات. نكره نرقد في بلاصة فيها désordre، راسي نحسو منفوخ. ماذا بيا بلاصة تاع النوم تكون calme، تكون دافئه، وال rideau ان شاء الله اللي نديرو لهم يكون غامق، اللون تاعو يكون غامق شوية باش يظلم لهم الحالة. شوفوا العشية هذه انا درت روتين العشية، ما شاء الله الشميسه الله يبارك تدخل للدار هذه مع العشية. الصباح تدخل من جهة الكوزينة والعشيه تدخل لي من جهة les chambres والصالون. شحال حابة دار تكون فيها الشمس تدخلها. هنايا درت شوية سانيبون بعد ما كنست، درت شوية سانيبون في الماء وقلت لهم ارواحوا وجبدوا. هنايا جبدنا الطابله تاع التلفزيون، حنديروا لهم فيها ال Xbox تاعهم باش يلعبوا بها. وعيطت له قلت له هيا واحد يجبد منا واحد يجبد منا. لازم المشاركة تاع الاطفال، تشاركيهم في كل حاجة راح ديريها، surtout في الغرفة تاعهم وفي حوايجهم. انا عندهم اللبسه البيضاء والله غير لو كان يطاشوها يغسلوها هما بصابون الحجرة، انا نعاود موراهم، لكن نقول لهم ايا اروح للافابو حك تريكو هذيك ولا حك la tache. العشية ضربت معاه قال لي اعطيني 10,000 حق ما سيقت معك. زعفت عليهم قلت لهم كي نحب نمد لكم انا 5000 5000 ولا 2000 2000، لكن كل مرة تقول لي تجي خارج تقول لي ماما اعطينا 5000 اعطينا 10,000 باش نشرو الماء، خاطر هما كيما احنا سكننا في هذه الدار وهما يروحوا يلعبوا شوية بعيد، وكي كنا نسكنوا بكري. شوفوا هناهم tellement ال banc هذا خفيف، هما في زوج يقدروا يهبطوه. زعما كان يعود واحد صحيح انا وحدي نهبطو باش نوري لكم فقط كيفاش راهم مشدودين ومحطوطين فوق بعضهم. شوفوا les vis اللي محكومين بيهم، خفاف بزاف. ما نديروش حتى نديرو ال barreaudage. ها هو كيما قلت لكم اللي عندهم 3 enfants. La chambre ما تكفيهمش. مثلا وحده عندها 3 garçons وعندها طفله، les 3 garçons ديرهم مع بعضهم هنا. تشري لهم les bancs تاع 80 سنتيم، ما تشروش تاع 90، خاطر تاع 90 يدوا لك البلاصه. كي تفرشوهم في ثلاثة هكذا بالعرض يجوا مغمومين ويدوا بلاصة بزاف. انا هنا هذا ما حبيتش نقربوا للطاقه، خاطر على بالكم مازلنا ما درناش ال barreaudage. الراجل كملوا، بصح حنا دراهمو كليناهم، لا علينا. المهم يجيب لنا ان شاء الله ال barreaudage ونركبوه، ومن بعد نطبع هذاك السرير، نطبعوه للحيط وواحد منا، ونحط لهم واحد في الارض لخوهم الصغير. انا قلت لهم هذا اللي فيه الحاشية يرقد فيه الصغير، وواحد يحط زوج مطارح في الارض. بالمناسبة شريت ثاني واحد مطرح البارح ورميت لي كان عندي قديم. ما نخلي حتى حاجة قديمة ان شاء الله، ولا فيها الريحة ولا حاشاكم. كي كان يتعلم باش يدير باش ينحي la couche، منين ذاك يطلق عليه بوله في الليل، نرميه ونخلي له هذا جديد فقط يرقد عليه. الطاقة السلبية اللي في الدار من الحوايج القدم. انا كان فيا طبيعة نكدس، هذه ما نرميهاش نسحقها، يقول لي الزوج ارميها، لا لا نسحقها، لا لا نسحقها. دارت لي فوضى. شوفوا الله يبارك la dalle de sol كيفاش ضاويه كي تتمسح. هنا كنت خرجت الصباح وشريت لهم des draps simples 90,000، ال drap و la housse والمخدة ب90,000. النوعية ماشي شابة شابة وقماش تاع الفيتنام، لكن حاجة جديدة ونقية وضاوية. كل واحد على حساب مقدوره. شريت انا واحد ليا شباب وغالي، وهما شريت لهم هذا، وشريت واحد تبديلة ثاني la chambre تاعي. وكل واحد راني نعلم فيه كيفاش يفرش بلاصتو حتى نشري لهم des couettes ان شاء الله. هذا العام نحي les couvertures تاعهم القدم، نرميهم وندير لهم des couettes جدد. قولوا لي الى اللون مليح، قولوا لي الى الديكور تاع la chambre درتو مليح تاع الكنابيات. est-ce que نخليه هكذا ولا نديرهم نرجعهم فوق بعضاهم؟ هنا نوري لهم كيفاش يديروا المخدة يغلفوها. القراية اللي ما حبوش يقراو لي القراية والو والو، هذا الصيف ما حبوش يقراو ولا كلمه، من غير شوية تاع القران. يقراو شوية قران باش يخرجوا، ماشي على جالي ولا على جال الحفاظه. هذاك وليدي اللي راح يقرا سنة اولى متوسط، قلت له احفظ ام السور اللي راح يطيحوا لكم في التربية الاسلامية. مانيش قادر، ما حبش. المهم انا راني نفرش معاهم. ماما. حبس. شوفوا la couleur هذه تاع ال drap بانت لي شابه انا، باش كاين معمر ب les fleurs. قلت لها ما تعطينيش حاجة تاع les fleurs، انا اعطيني هذا. ما تحكمنيش انا، علاه تصور فيا انا؟ صورتك. المهم هذا هو الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله يلقاكم كامل بخير، وما تنساوليش ال j'aime خياتي غالياتي. نحتاج دعمكم بزاف في قناة الجديدة هذه. كيما على بالكم القناة الأخرى راني سلمتها للشخص اللي راح نبيعها له، بصح مازلنا ما كملناش الإجراءات، يخي تبقى أسبوع وحنا نديرو في الإجراءات تاع البيع. ان شاء الله ربي يرزقني ويرزقكم. نتمنى تدعموني، نتمنى من كل قلبي انكم تدعموني في القناة هذه الجديدة. شوفوا الله يبارك، هذا هو المطرح اللي وريته لكم اللي شريتوها ومنا. كيما قلت لكم قولوا لي لا خرجت مليحة ضاويه، عجبتني الشمس اللي راها طالة فيها. هذا المطرح شريته 490,000، خلات لي 450. لقيت واحد الحانوت هايل هايل في تيفازا، في الخرجه تاع تيفازا، بزاف عجبني ويبيع شوية رخيص. المهم نتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله، ما تنسونيش بدعائكم. الى اللقاء.